اروحوا تشوفوا كيفاش نديروا هاد الطاجين تاع الكفتة، ساهل ماهل وبزاف بنين. نوجدوه غير بحبه طوماطيش، حبه بصل، وحبه طرشي، وشوية تاع viande hachée، يجيكم معسل وبنين. تقدروا ديروه مع شوية روز ولا مع les frites كيما درتو انا. على بالي راح يعجبكم، surtout الناس اللي يحبوا هاد les plats ساهلين واللي يحبوا التغماس. اروحوا تشوفوا معايا كيفاش نوجدوا هاد الطاجين. في مقلة درت شوية زيت وحطيت حبه بصل كبيرة مقطعه صغيرة كما راكم تشوفوا، زدت لها حبه طرشي مقطعه كيف كيف قطعه صغيرة، ومن بعد زدت لهم حبه طوماطيش كبيرة مقطعه كيف كيف صغيرة، وقاعدة نقلي فيهم. زدت لهم les épices، شوية فلفل الكحل، شوية فلفل احمر، شوية كركم، شوية ملح، ومغرف كبيرة تاع طوماطيش تاع الباطا، وقاعدة نقلي فيهم. ومن بعد مرقت بكاس تاع الماء، غطيت عليهم وخليتهم يطيبوا، ورحت نوجد ال viande hachée ديالي. هنايا في récipient درت شوية viande hachée، زيدوا له شوية بصل، انا ما كانش عندي درت شوية توم، زيدوا قطعوا له شوية معدنوس، زدت له شوية موطارد وشوية ملح وشوية زيت باش ما تجيش الكفتة تاعنا يابسة. خلطتهم مع بعضهم، بعد بديت نشكل حرابش صغار، ما ديروهمش كبار وما ديروهمش بزاف صغار. شكلت كامل الحرابش حتى كملتهم، ومن بعد رحت حطيتهم directement في هذيك التكتوكه ديالي اللي لقيتها بدات تشرب. ما تخلوهاش حتى تذوب، خلوها هكذاك طرشي والطوماطيش والبصل شاد روحو. والكفته ديالكم تقدروا تقلوها ومن بعد تحطوها في هذيك التكتوكه، sinon تقدروا تحطوها directement كيما درت انا، وتغطوا عليها وتخلوها واحد 5 دقائق، تلقاوها طابت وتجمرت و la sauce هذيك عقدت الله الله. وهكذا طاجين الكفتة تاعنا راهو واجد. قلت لكم باللي طبق ساهل ماهل، توجدوه تمتم كي تكونوا مزروبين، ولا تقدروا ديروه deuxième plat مع راهو جاي رمضان. انا هنا زدت له شوية شيدار من الفوق وخليته يذوب، ماشي لازم تزيدوا له فرماج، هو بلا والو يجيكم بنين الله الله هو معسل ما يتشبعش. ودوكا ما بقى لي غير نقول لكم اذا عجبتكم الوصفة ما تنساوش تسيوها، ما رايحينش تندموا، وخبوها عندكم، على بالي راح تسحقوها كي ما تصيبوش واش طيبوا ولا تكونوا مزروبين ولا في رمضان ان شاء الله راح تسلككم بزاف. واذا مازال ما درتيليش متابعه في الصفحة واش راكي تستناي، روحي ديري لي متابعه واستناي، راهم جايين وصفات ان شاء الله على بالي رايحين يعجبوكم. ديروا لي j'aime في هاد la vidéo وبارطاجيوها مع صحاباتكم، مع la famille، مع كاع الناس اللي تعرفوهم، ونتلاقاو غدوه ان شاء الله في فيديو جديدة ووصفه جديدة. سلام.